منذ سنوات قليلة انتشرت معلومات تفيد أن الحضارات القديمة كانت تملك تكنولوجيات متقدمة للغاية، وليس بالضرورة سلكت نفس مفاهيمنا للعلوم في مختلف مجالاتنا العلمية الحالية. لذا نسمع عن ابتكارات وتقنيات غريبة ليس لها علاقة بتجاربنا، لكن في الواقع هي سلكت علوم ومفاهيم أخرى، ومنها طرحت ابتكارات تبدو غريبة وغير واقعية بالنسبة لنا الآن. واحدة من أكثر الأشياء المدهشة هي التعليمات الهندية القديمة لبناء مركبة فضائية فيمانا. في معظم النصوص التي تصف الفيمانا يقال كيف دخلت الآلهة في معركة مع بعضها البعض. نجد في كتاب رامايانا عبارة تقول: ودخلها الملك راما وصعدت هذه السفينة الجميلة بقيادة وراغيرة إلى الغلاف الجوي العلوي. وفقا للخبراء الذين درسوا كتاب رامايانا، فقد تمت كتابته في القرن الرابع قبل الميلاد، ويتحدث عن حياة الملك راما الذي حكم منذ 4 إلى 5000 عام. اتضح أن الفيمانا ارتفعت في الهواء قبل 2000 عام من عصرنا. إذا قمنا بتلخيص جميع المعلومات المعروفة، فغالبا ما تكون فيمانا عبارة عن طائرة مستديرة ذات طابقين بها ثقوب وقبة. تلاحظ النصوص القديمة بإعجاب أن الفيمانا تحركت أسرع من الريح بينما كانت تصدر صوتا لطيفا. ظاهريا كانت هذه الطائرة تشبه الأجسام الطائرة المجهولة الحديثة. في جزء من رامايانا قيل كيف اختطف الشيطان رافانا سيتا زوجة راما وأجلسها في فيمانا وحلقت في الهواء، لكن راما تفوق على الخاطف على متن طائرة نارية أكثر قوة ودمرت سفينة رافانا وأعاد سيتا. في الوقت نفسه في ريجفيدا تحرك الإله أنديرا في الفضاء بسرعة كبيرة على متن المنطاد وضرب الشياطين الشريرة بأسلحة موضوعة على سفينته الطائرة. في صيغة سامارانجا، وهي مقالة قديمة وجدت في أحد معابد الهند، توجد تعليمات مفصلة حول تصنيع هذه الطائرات. يجب أن يكون جسم فيمانا قويا ومتينا مثل طائر ضخم مصنوع من مادة خفيفة. في الداخل من الضروري وضع محرك من الزئبق مع جهاز تسخين حديدي تحته بمساعدة القوة المخبأة في الزئبق والتي تحرك الإعصار الرئيسي. يمكن للشخص الجالس بالداخل السفر عبر السماء لمسافات طويلة. تتحدث النصوص القديمة عن المرايا والعدسات التي وضعت على الفيمانا، ولم تخفها عن أعين الطيارين الأعداء فحسب، بل كانت تحميها أيضا من الأشعة المميتة لطائرات العدو المماثلة. وفقا للنصوص القديمة كان علم الطيران متقدما جدا في العالم القديم، لدرجة أنه كان هناك مجموعة نماذج كاملة من الفيمانا. روكما فيمانا وسوندارا فيمانا كان لهما شكل مخروطي، قمرة قيادة للطيارين 3 طبقات مع محركات داخل السفن. كانت تريبورا فيمانا آلة أكبر بوظيفة التحرك ليس فقط عبر الهواء ولكن أيضا تحت الماء. تم العثور على معجزة حقيقية في دراسة الفيمانا عام 1875 في معبد قديم في الهند في مانيكا شاسترا، يعود تاريخه إلى القرن الرابع قبل الميلاد. النص الفريد ليس مليئا فقط بالتعليمات التفصيلية حول إنشاء وإدارة أنواع مختلفة من الفيمانا، ولكنه يتضمن أيضا وصفا لمفاهيم مثل مقاومة الجاذبية أو مصدر الطاقة الحرة أو الحركة في الفضاء على الطاقة الشمسية. لا، أنتم الآن لا تسمعون عن تكنولوجيا حديثة يتم اختبارها في ورشات وكالة مشاريع البحوث الدفاعية المتقدمة ديربا، بل مخطوطة قديمة عمرها آلاف السنين وزمنها نربطه برجل الكهف. حسنا، لنعرف المزيد. تم نشر هذا النص لأول مرة في الصحافة العامة في عام 1979،
من قبل الأكاديمية الدولية للدراسات السنسكريتية. قائمة المعرفة أو 32 سرا يجب أن يمتلكها طيار الفيمانا مثيرة للاهتمام للغاية. يبدو أن صاحبها يجب أن يكون يملك قوى خارقة، ربما يتحدثون عن تلك الكائنات التي يسمونها آلهة، أن يكون يعرف كل كبيرة وصغيرة عن الفيمانا، أن يكون قادرا على النزول للأرض، أن يكون قادرا على الصعود إلى السماء والسيطرة على الطائرة، وعدة بنود أخرى. بالإضافة إلى ذلك تم تكليف طيار الفيمانا بواجب إذا لزم الأمر تغيير مظهر الجهاز أو تقليد الخوف أو الفرح أو التوهج في الظلام أو أن يصبح غير مرئي. كان على الطيار أن يكون قادرا على الزعق بالزئير المدوي وأن يقفز في الهواء ويتحرك متعرجا. نص قديم على ما يلي: إذا قمت بخلط مكونات عشبية خاصة بما في ذلك عصير الرمان وكبريتات النحاس ومسحوق الخردل وحوالي 10 مكونات أخرى، فبعد التلاعب بهذا المحلول يمكنك إنشاء سحابة حول الفيمانا. في حالة أخرى كما هو مبين في المخطوطة بمساعدة مرآة مثبتة على السطح الخارجي للفيمانا يمكن للطيار اكتشاف تصادم في الغلاف الجوي للطاقة الكهربائية وطاقة الرياح، ومن ثم استخدام هذه الطاقة في آلة معينة تم تثبيتها أيضا على الفيمانا، مما يجعل الفيمانا غير مرئية للعدو. قسم المؤلف القديم استخدام المرايا الخاصة على الفيمانا إلى 7 أنواع، من بينها مرآة التلفزيون، مرآة التقاط الطاقة، مرآة تغيير المظهر، ومرايا مخفية. بمساعدة المرايا يمكن أن تأخذ فيمانا ما يصل إلى 27 شكلا مرعبا مصممة لتدمير العدو. يمكن أن تحرم المرايا الأخرى العدو من العقل. تتمتع مرآة خاصة بالقدرة على صنع أي عائق في طريق الفيمانا العدو. استخدمت الفيمانا 7 محركات للتحرك، كان كل منها مدفوعا بطاقة خاصة غير معروفة للإنسان الحديث. من الصعب التصديق أن الأوصاف المذكورة أعلاه لهذا الجهاز المذهل قد تم إنشاؤها منذ آلاف السنين، لكن المخطوطات موجودة في عصرنا وهي تتحدث عن هذا بالتفصيل. ما رأيك أنت؟ هل هي مجرد تخيلات أم حقائق غائبة؟